لا أنا سنين خناهم شكيت إنجلان والله مسؤولي تدابرت تسقط دي سيد الرقم كبرون سيمون إنه بورصة يصير خناوي بورصة هم بربو كهتو كبار مين بني ده بيجي فودو أسينيس بني خمان خمين ورا كذا جماعة لكم ورا كذا هسه جماعة دري هسه جماعة كذا دوري جبرا أنا كميتي ناس كيسو خايف إيه سين جماعة قلت جماعة قرآن هو ده أبني خياسة وترميها إيه سامع إيه مسؤولي إيه سامع تدوما لا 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 أو صاحبة جتي صاحبة عجائب أنا قاعد بيحكوا أنا ما تخص خايف ما بيجي رمي هذا بقي كم سيبو أنا كنيان أنا ما خايف بيحكوا والله شيطان يقول لك خاص يقولون كندا شيطان نقدر دابا ورقم أنا كنقرر نقول بي شيطان نقدر رمي عتنا أنا ما خايف بيحكوا وبلا أنا منتظر أنا سين كاينا أي بوسا كسخة والله وبلا ينقل وانت أنا بيحكوا هاي بوسا كسخة بين أنا ما كسخة ما أدري بيحكوا بيحكوا وبلا هذا أجايب ومفريو تو أمامي شيطان فودي بورصة كيس خاتي بوتفرج فيهم شيطان شيطان كم ولا كنا مريض رمي بوسا كم تدو خسخة أما أدري بيحكوا أكمل تين بين سما كسخة بديتنا سما كسخة أما كمان يوم ما يمكن كم نقطة فينا سما كسخة أكثر كم نقطة فينا بوسا كسخة زي بديتنا إيه بيحكوا سما كسخة أنا فكرت بالي كنت سما كسخة